يا الله، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. جمعة مباركة على الجميع، واللهم يجعلنا من خدمة الحسين ومن الثابتين على الولاية. 2026 13/2، وفقنا الله لخدمة الموكب، لترميم الموكب، وبحق هذه الخدمة أن يمن عليكم بالصحة والعافية، وكل من ما عنده ذرية بحق هاي الخدمة قربة إلى وجه الله تعالى، هدية لجميع الإسلام المسلمين، رزقه بالذرية والهداية. والله عندي رسالة، أشكر رب العالمين دائما أنا بالنسبة إلي على هاي الخدمة، وأرزقنا بالحسين عليه السلام، أرزقنا. ليش؟ دائما باستمرار، لولا هذه الخدمة يجوز احنا ما نكون بهذا الطريق، او ما نكون نحكي حتى هذا الكلام اللي يليق بالانسان. فخلنا التقي بالخدمة ذول، احسبهم المجاهدين. يا الله، السلام عليكم عباس. عليكم السلام. مأجور. رحم الله والديك. واللهم يحفظ خدمة الموكب. ان شاء الله. خدمة موكب جابر ابن ابو عبد الله الانصاري رضوان الله تعالى عليه، اللي عنده عمل، اللي ما حضر ان شاء الله بالاسبوع يعني الجاي والجاي حاضرين. كلمة. والله نحمد الله وشكر على هاي الخدمة وهاي التوفيق من ربك. الله الحمد لله. الله يوفقك. ابو ابهر. هلا حسون. هذا اللي فعلا خادم. الله يعزك. كلمة. نحمد الله ونشكر على هاي الخدمة، واحنا من البداية نخدم مو بس بالموكب، بكل الايام. ونصيحة لاخوتي الشباب، مرة من المرات اكو جندي قلنا له يابا رادم يصورونا بحفلة، قال لا انا ما اقدر. سألوه ليش؟ قال يجوز اتعاقب. فاحنا خدمة اخوتي الشباب، كل من يخدم الحسين خلوا الحسين قبال عينكم. جزاك الله خير. سجاد هذا الفتى المجاهد، الله يوفقك. خلنا نروح. انا مثل ما يقول اسوي الكواليس. هذا المجاهد ابو حيدر، ايش نريده هو يصير؟ يصب لبخ. يا الله ابو حيدر، فيها مجال دقيقة ابو حيدر. اي والله هنا على الصورة ابو حيدر، بس كلمة على السريع. الله يوفقك. الله يرحمه ويجازيك على هاي الخدمة. كلمة.